أنا شفت واحدة متسلسلة بسلاسل حديد وواقفة في قلب المقابر، وده كان أقصى مشهد أنا ممكن أشوفه في حياتي، وكأن الجحيم متجسد في صورة امرأة قررت إنها تعبث مع الأموات. فما بالك بواحد من الأحياء قرر يراقبها في ضلمة الليل وبين شواهد القبور. أعتقد هنا إن الموت هيبقى أقصى أمنياتك في اللحظة اللي هتلمحك فيها. وأنا من سوء حظي شفتها وشافتني، وشفت الجحيم على الأرض. لعنة مخيفة نزلت على بلد كاملة، لعنة تسببت في 20 جريمة قتل لحد دلوقتي، وكل الجثث بتشترك في حاجة واحدة. الجثث بتبقى مقطوع منها الدراعين والرجلين ومرمية في قلب المقابر. المنظر بيبقى في قمة البشاعة والرعب لما كل كام يوم نسمع صياح من ناحية المقابر عشان نلاقي حد طالع وبيصرخ وبيقول ان في جثة جديدة، مرة واتنين وخمسة وعشرة، لحد ما بدأت منطقة المقابر تتحط في نطاق المنطقة المحظورة اللي ممنوع حد يقرب منها. حتى بعض العائلات بقت بتروح تدفن في بلاد تانية عشان ما يدخلوش المقابر خالص. بس الأسوأ بدأ يحصل لما اتطور الموضوع وبقى في ناس بتروح للمقابر بالليل وكأنها مجبرة على كده عشان نصحى الصبح على صراخ من بيت في القرية وتقع القلوب من مكانها. وده لأن في شخص مفقود، وبنبقى عارفين اننا هنلاقيه جثة متقطعة في المقابر، وبيكون في شهود وبيقولوا انهم شافوه بالليل ماشي ناحية المقابر. بعض الناس وصل بيها الحال انها بقت تربط نفسها بسلاسل من حديد في السرير عشان ما يصحوش بالليل ويروحوا ناحية المقابر. البلد وصل بيها الحال لدرجة مخيفة، ريحة الموت بقت ماشية مع الهوا في الجو. البهايم أصيبت بحالة من النحافة غريبة، والأرض بقت بتطلع محصول قليل قوي، وبقى واضح ان اللعنة دي هتفضل تاكل في البلد وأهلها زي السرطان لما تبقى خراب في خراب. وانا كنت بشوف كل ده وكنت بموت من الخوف لمجرد التفكير ان ممكن اشوف حد من اهلي جثة متقطعة في يوم من الايام. واستمر الحال من سيء لأسوأ. كل شهر تقريبا نلاقي جثة جديدة في المقابر، جثة من غير رجلين ولا ايدين، العين بتبقى متشالة من مكانها واللسان مقطوع. حتى ان الشرطة ما قدرتش توصل لأي حل، وبقى حضورها شرفي عشان التحقيق ودفن الجثة، لحد ما وصل العدد ل20 جثة. البعض ساب البلد كلها والبعض ما قدرش لانه ما عندوش اي مأوى تاني، لحد ما جيت الليلة اللي قرر الجحيم يحط اسمي جواه. يومها حصلت مشكلة كبيرة عند عمتي واتصلوا بيا عشان اروح. كان جوزها عامل خناقة كبيرة معاها، وبما ان ابويا راجل كبير فقررت اروح انا. كنت فاكر ان ساعة وهحل المشكلة، بس للأسف فضلت لحد الساعة 12 بالليل بتكلم معاهم وبحاول استوعب عمتي اللي كانت عاملة زي الفرن المولع. في النهاية ربنا قدرنا على حل المشكلة. عرضوا عليا بات عندهم بس ما قبلتش وقررت ان اروح. طلعت على الطريق الساعة 12 بالليل، بس مش لاقي عربية واحدة بس، ساعة كاملة مستنى عربية تعدي، لحد ما فين وفين لقيت عربية نقل كبيرة. شاورت لصاحبها وفعلا وقفلي. قلت له انا رايح القرية الفلانية، وقال لي في طريقي تعالى. قعدت في الكابينة الضخمة وسرحت بأفكاري. شفت عبير قدامي وبتخيل اننا بقينا متجوزين. هل هعمل معاه مشاكل زي جوز عمتي كده؟ لا طبعا، مستحيل. ده انا اقطع لساني قبل ما ازعق لها حتى. يا سلام يا واد يا رومانسي، ما تنشف ياد شوية. يا عم انت مش عايز تسيبني في حالة؟ انا زهقت منك، بقولك بحبها يا جدع. ابتسمت من كتر الاصوات اللي بتردد في راسي، عشان بعد ثواني الاقي العربية بتقف والراجل بيقول لي وصلنا يا استاذ. بصيت حواليا ووقع قلبي بين ايدي. هو انا سرحت لدرجة ان ما خدتش بالي ان الراجل هينزلني على مدخل البلد اللي ناحية الغيطان مش المدخل الرئيسي؟ بصيت له بخوف وقلت له انت ما طلعتش ليه على الطريق الرئيسي؟ ما هو ده اقرب ليا، وبعدين ما مدخل البلد اهو برضه. شكرت ونزلت وانا برتعش من الخوف، وده ببساطة ان هعدي الغيط ده وهلاقي نفسي في قلب المقابر ولازم اعديها عشان اوصل لقلب البلد. الله يخرب بيتك يا عمتي انت وجوزك. وتخيلت وقتها مشهد الجثث اللي شفناها متقطعة، اللسان والعين، وافتكرت ان قلت في نفسي
ان هقطع لساني لو زعقت العبير، يا خوفي احسن حد تاني اللي يقطعهولي. طلعت موبايلي وملقتش شبكة خالص، المكان كان كله ضلمة والغيط قدامي عامل زي أرض الأشباه. قرأت آية الكرسي وكام دعاء وقررت أمشي من الطريق الوحيد اللي قدامي ده واللي ربنا كاتبه هيكون. القمر كان مختفي والجو بارد والغيط ضلمة قوي، مش عارف حتى أشوف مكان خطواتي. بس واحدة واحدة عينيا بدأت تاخد على الضلمة. وصلت لآخر الأرض الفاضية عشان أواجه شواهد القبور الضخمة، وما كانش قدامي غير إن أمشي بينها عشان أوصل للبلد نفسها. خدت نفس عميق وخطيت للمدخل لحظات بس، ولقيت يميني وشمالي شواهد القبور عاملة زي الحراس العملاقة. الجو كان كئيب ورغم البرودة حاسس إن مفيش هوا تنفسه. قبضة غريبة مسكت صدري وحسيت إني متراقب، بس طبعا ما كانش ينفع استسلم لأي هاجس مخيف، لازم أكمل مشي لحد الآخر. ولمحت القبر ده عن يميني واللي كان ملوش باب، وحسيت برغبة قوية إن أبص فيه، بس قاومتها وكملت مشي. كنت عمالة أردد المعوذتين وإحساس إني متراقب عمال يزيد جوايا. وفجأة جالي الجواب لما لمحت جسمي ماشي بين القبور. استخبيت بسرعة ورا قبر وفضلت أراقبه وأنا كاتم أنفاسي، وإن كان صوت ضربات قلبي هيفضحني من قوته. بصيت لقيت الجسم ده دخل حارة من الحارات. قربت من الحارة وبصيت من ورا مقبرة، ومن خلال ضوء النجوم البسيط لمحت جسم تاني. كانت واحدة ست واقفة وتقريبا متسلسلة بسلاسل حديد، كانت واضحة قوي، وكان الجسم التاني بيقرب منها بهدوء شديد. وفي لحظة لقيت الجسم التاني وقع على الأرض وصرخ بكل رعب الدنيا، وشفت الست من فوق بتقطع فيه بسنانها وإيديها. كان بيصيح ويتألم وهي من فوق بتفترسه زي الحيوان المفترس، وصوتها كان مخيف بتزوم بصوت أعلى من صوت صراخه. وقتها أنا كنت بتنفض، جسمي كله فقد السيطرة عليه وقلبي كان بيدق بهستيري. رجليا ما بقتش شايلاني وأنا بحاول أبعد عن المكان كله. لفته في اللحظة دي اتكعبلت في حجر كان على الأرض واتألمت من قوة الوقع. وأول ما لفته وبصيت ناحيتها لقيتها رفعت راسها وبصت لي. كل اللي لمحته كان عينين مشقوقة بالطول زي التعابين ولونها أصفر ومخيف. جسمه كله اتنفض مرة واتنين لحد ما قمت من مكاني وجريت بسرعة، ومن ورايا سمعت صرخة رهيبة، صرخة واحدة ست في ميت وجوزها مات. مستنين لحظة أبص عليها وجريت بأقصى سرعة ناحية المخرج. كان بيني وبينه 3 دقايق بس. من ورايا كنت سامع صوت خطواتها كانت بتزوم وكأن كلب هو اللي بيجري ورايا. ووصلت وقتها لمخرج المقابر، بصيت ورايا لقيتها جاية من بعيد وبتجري على 4 زي الحيوانات. كملت جري وجريت من المقابر عشان يا دي المصيبة، أنا لقيت نفسي في قلب المقابر من تاني، وبالأخص كنت فوق الجثة اللي كانت بتاكل فيها. بصيت بفزع رهيب ناحية الجثة ولقيت رجلها مقطوعة بطريقة بشعة. بصيت لوشها وعرفته، ده محمد أبو مسعود. بصيت ورايا ناحية أول الحارة وشفت اللي خلى قلبي وقف، كانت نفس العينين المشقوقة بالطول بتبصلي بشراسة. بصيت ورايا لقيتها حارة مسدودة وعرفت اني وقعت وان نهايتها هتكون زي الجثة اللي تحت رجليا دي. حاولت اتشاهد عشان اقابل ربنا على شهادة، ما قدرتش. رجعت لنهاية الحارة ولقيتها بتقرب مني وهي ماشية زي الحيوان. صوتها وصلني وخلى جسمي كله ينهار. وقعت على الارض وبصت لها بصة واحد بيودع الدنيا. وقتها كان بيني وبينها نص متر بس، ولمحت وشها كله. وبكل ذهول الدنيا رددت بلسان مشلول، منيرة. بداية اللعن. هرج ومرج وناس بتزعق برا في الشارع بطريقة غريبة. طلعت اشوف في ايه، لقيتهم شايلين طفل مهروس تحت عجل جرار وعمالين يتشاهدوا. وعرفت ان دي جثة معاذ اللي من عيلة مسعود، عيل عنده 9 سنين بالكتير. اول ما جثته وصلت لبيته ابوه اعمامه طلعوا بالسلاح فورا. عيلة بتاعت مشاكل واستحالة يتفهموا ان ده قدر واكيد قتل خطأ. وكان صاحب الجرار هو عم حسن، راجل ملوش عيلة وشغال باليومية. اول ما عيلة مسعود عرفوا اللي حصل جريوا على بيته عشان يقتلوه. جريت معاهم انا وناس كتير من اهل البلد عشان نحاول نهديهم، بس كانوا مصرين على قتل اللي قتل ابنهم. عم حسن وقتها كان في بيته بيجيب
كفنه عشان يقدمه لعيلة مسعود. وأول ما شاف الناس جايين لبيته رمى نفسه من فوق السطح عشان يفدي أهل بيته والناس يبعدوا عن مراته وبنته. بس حتى الراجل لما وقع وجسمه اتكسر محدش رحمه، ونزلوا على جسمه بالعصيان عشان يفرموه وسط الهرج والمرج ده، ومحدش قادر يحوش عن الراجل. واحد منهم كسر باب بيته ودخل جاب بنته الصغيرة عشان يقتلها قدام أبوها اللي بيحتضر من باب واحدة بواحدة. نص أهل البلد كانوا واقفين، محدش فيهم كان قادر يتدخل، ومسك الراجل الخنجر عشان يقتل البنت قدام أبوها. في اللحظة دي خرجت الأم من بيتها بسكينة وغرزتها في صدر اللي كان هيقتل بنتها، ووقع الراجل سايح في دمه. وزاد غضب عائلة مسعود اللي كان معاهم سلاح كتير، مسكوا الست وربطوها بسلاسل من حديد وسحلوها في الأرض. في الوقت ده أنا بس اللي اتحركت، الكل كان واقف وملامح الذل عليه، محدش كان قادر يرفع عينه. حاولت أشد الست منه بس نزلت عصاية على جسمي زي عمود الخرسانة، وقعت وأنا بصرخ من الوجع. قمت تاني عشان ألحق الست، بس عصاية تانية على دماغي خلتني أقع من طولي ودماغي تسيح بالدم، ونزل الدم على عينيا عشان أشوف اللي خلاني اتنفض. البنت اتدبحت وامها اتضربت بالبلطة في رقبتها. لحظتها بصيتلي وعينها خارجة من مكانها، بصيتلي بنظرة ذهول ورعب، ونهر من الدم نازل من رقبتها. وبعد لحظات همد الجسم كله، بس اللي خلى الناس كلها تصرخ وترجع هو ان جسم الست قام وقف من تاني، وقف والبلطة في رقبتها، وبص للكل بصة غضب، بصة طردت كل الموجودين في نومهم أسابيع طويلة. وفي النهاية وقعت جثة هامدة. في الوقت ده أبويا جه هو وأهلي خدوني من المستشفى، ومن صلح لصلح واعتذار عيلتي قبلت الاعتذار عشان ما نكبرش المصيبة اللي كانت خلاص وقعت واتقتلت عيلة كاملة للأسف. منية لقيتها بتزوم وبتبصلي، كنت بتنفض مش قادرة اتحرك، حسيت بها بتشم في جسمي مرة واتنين وبتبص في عينيا بعينيها المخيفة. فضلت الأكتر من دقيقة مبحلقة فيا وانا عمالة اشهق وانتفض، وفي النهاية جريت بعيد زي الحيوان. في اللحظة دي قمت زي سكران وخرجت من المكان كله، وفي غيبوبة عمالة تدور فوق راسي. جريت على بيت جدتي اللي بعد المقابر بشارعين، خبطت عليها بقوة عشان تفتح وهي مخضوضة. أول ما شافتني خدتني في حضنها وفضلت تهدي فيا كتير. دخلت عندها واترميت على الكنبة من كتر الإجهاد والرعب. تاني يوم صحيت وانا لسه أعصابي بايظة، قعدت مع جدتي وحكيت ليها كل حاجة بالتفصيل. فضلت ساكتة ما بتتكلمش، وفي النهاية قالت: الله يرحمك يا منيا، بقولك شفتها يا جدتي، الست ما ماتتش، اللي شفته هو حارسها يا ولدي. مش فاهم حاجة، منيا يا ولدي كان من العباد اللي ربك اختارهم وبعت لهم حماية كبيرة من عنده، ولما ماتت مظلومة اللي بيحرسها قرر ينتقم لها. اللي بيحرسها؟ ايوه يا ولدي، كانت من العباد اللي ليهم حماية من عباد الله اللي عايشين تحت الارض. وعرفت منين يا جدتي؟ كانت بتجيني يا ولدي كتير وتقعد معايا. طب وطالما هي محمية كده، اللي عليها ما دافعش عنها ليه وقت موتها؟ بلاء يا ولدي، زي ما سيدك زكريا وسيدك يحيى ماتوا مقتولين وكانوا انبياء من عند الله، واللي بيقتل ده هيفضل كده كتير. هو مش ظالم يا ولدي، هيقتل كل اللي ظلم، اللي ارتكب واللي شاهد الظلم وما دافع بإيده ولا رجليه ولا بلسانه. وقتها بس نور عقلي قوي، افتكرت كل اللي ماتوا كلهم إما من عيلة مسعود أو من أهل البلد اللي شافوا الواقعة ومحدش دافع عن الست وجوزها. أنا الوحيد اللي شافتني وما قتلتنيش عشان أنا اللي دافعت عنها. وفهمت ليه بتقطع الرجلين والإيدين وبتشيل العين من مكانها وتقطع اللسان، عشان مفترض الحواس دي تستخدمها لرفع الظلم. بصيت لجدتي وقلت لها: والحل؟ الظالم لازم يتعاقب يا ولدي، وربك اسمه العدل. سيب الحارس ينتقم من اللي ظلم وما تخافش، طول ما انت ما ظلمت حد اياك تخاف. الظالم بس هو اللي يخاف، والحارس هيخلص مهمته وهيختفي. ودلوقتي اشرب الشاي بتاعك. وقتها بس ابتسمت وافتكرت الآية اللي بتقول:
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. يا ريت عائلة مسعود كانت خدت القصاص زي ما ربنا قال اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.